الفصل 9. أنا ميت بالفعل. فرقعة. أصدر ليازيكيان صوتا ملحوظا عندما أسقط اللوحة. أنا آسف، لم أقصد ذلك. ضحك تشاو يوانبو فجأة، وتم استبدال عدم الرضا في قلبه بإحساس بالتفوق. السيد ليان، إذا كنت تريد الانضمام إلى دائرتنا، عليك أن تعرف كيفية تناول الطعام الغربي. نظر ليازيكيان إلى تشاو يوانبو بخجل، ولم يجرؤ على قول كلمة واحدة. ما لم يستطع تشاو يوانبو تحمله أكثر من أي شيء آخر هو مظهر ليازيكيان الصبياني الجميل، ولم يكن يعرف لماذا تحبه هؤلاء الفتيات. ومع ذلك، كان ذلك على وجه التحديد بسبب ضعف رؤية لين وان إير الذي جعله قادرا على الخروج بسهولة. كان يتجول حول الطاولات والكراسي ويضع يده على كتف ليازيكيان. على الرغم من أن صديقتك جاحدة وانتهى بها الأمر إلى هذا الوضع، إلا أنك مختلف وأكثر عقلانية. هذه دعوة لحضور مأدبة الليلة. سيحضرها معظم رجال الأعمال الكبار في مدينة جيانغ. الأمر يعتمد على قدرتكم على اغتنام الفرصة. خفض ليازيكيان رأسه ليستقبل الدعوة وأعرب بسرعة عن امتنانه. شكرا لك، السيد تشاو. بالأمس، ذهبت تشاو يوانبو بالفعل لقتل لين وان إير. ارتجف تشاو يوانبو في كل مكان عندما فكر في الموت المأساوي للين وان إير في الأخبار. في البداية، ظن أنها نفس المهمة السابقة. أغمي على لين وان إير وترك تشاو يوانبو يفعل ما يشاء. لم أتوقع أن تشاو يوانبو يجرؤ على قتل شخص ما. وأصبح أيضا شريكا للقاتل، ولم يعد بإمكانه سوى الاستمرار في السعي للحصول على فوائد من النمر. بالنظر إلى نظرة ليازيكيان الجبانة، قام تشاو يوانبو بثني شفتيه. تسك، هذا ممل، اذهب بعيدا. إنه يؤلمني. إنه يؤلمني كثيرا. لين وان إير لم تفهم لماذا تحولت الأمور إلى هذا الحد. لقد اتخذ كل شيء منعطفا جديدا في حفل الافتتاح هذا العام. أصبحت حياتي فجأة فوضى. أولا، انتشرت شائعات حول علاقاتها الجنسية الغير الشرعية. إنها جميلة، وقد تعرضت لهجمات عديدة منذ صغرها. ظننت أن هذا الافتراء دون دليل لن يسبب لها أي مشكلة. لكن هذه المرة تفاقمت الفضيحة، وبعد ذلك ظهرت شائعات بأنها كانت تخون العديد من الرجال وتغوي المستشار للحصول على منحة دراسية. وأخيرا أصبحت قضية على الإنترنت وتحولت إلى ما هي عليه الآن. لقد حاولت إثبات براءتها، لكن الأدلة التي قدمتها تلك المجموعة من الأشخاص فاجأتها. والأمر الأكثر رعباً هو أن صور السرير ومقاطع الفيديو والسجلات المختلفة التي انتجوها كلها حقيقية. حتى أنها وجدت سجلات الدردشة ذات الصلة في هاتفها المحمول. لقد تم ضبطها فقط على وضع الخصوصية ولم تلاحظ ذلك مطلقاً. وأدركت أخيراً أن هناك قوة دافعة كبيرة وراء هذا الحادث. لقد كانت مثل طوف صغير في عاصفة مطيرة، غير قادرة على التحكم في اتجاهها. لكن لين وان إير لم ترغب في الاستسلام. اختفت في البداية من على الإنترنت، وكأنها قبلت ضمن اتهامات أصدقائها. وهذا ما دفع مستخدمي الإنترنت إلى انتقادها بشكل أكبر من منطلق أخلاقي. وأصبح الأمر أكثر خطورة، مما اضطر السلطات إلى التدخل. وفي الوقت نفسه، كانت تبحث سرًا عن الأدلة، محاولة إيجاد طريقة لقلب الأمور. لم تكن تعتقد أن أسلوب الطرف الآخر كان مثالياً حقاً. ربما استرخيت عندما سمعت الخبر الرسمي بالنتيجة. ربما أيضاً أنني شعرت بقليل من العاطفة عندما رأيت صديقي السابق الذي لم أره منذ فترة طويلة. لقد كان معاً لمدة 6 سنوات، ولن تصدق أن ليازيكيان لا يعرف أي نوع من الأشخاص كانت. ولكنه اضطر للانفصال عنها بسبب الضغوط الشعبية. أرادت أن تسأله لماذا لا يثق بنفسه. ولكن لين وان إير لم يكن لديها الوقت لتقول أي شيء. فقدت وعيها بعد أن شربت مشروبا قدمه لها ليازيكيان. وعندما استيقظت مرة أخرى، وجدت نفسها في المصنع المهجور حيث انتهت حياتها.
ارتجفت لين وان إير بقلق. بدا أنها لا تزال تشعر بألم شديد عندما أخدشها الجسم الحديدي البارد، وبدأ تنفسها يصبح صعبا. أخيرا فتحت لين وان إير عينيها فجأة، وصدرها يرتفع بعنف. بدا المشهد غير المألوف أمام عينيها كغرفة معيشة عادية، مما جعلها غير قادرة على معرفة ما إذا كان حلما أم حقيقة. ألم تمت بالفعل؟ بالطبع أنت ميت، ولكن هذا لا يعني أن قصتك تنتهي هنا. التفتت لين وان إير بسرعة برأسها ورأت شابا لا يمكن رؤية وجهه جالسا على الأريكة. شرب قهوته براحة دون أن يحاول إخفاء نفسه. لكن لين وان إير لم تلاحظه من قبل. أخذي رينا ميندي رشفة من القهوة ثم ثني شفتيه بمهارة. إنه مر جدا. سأجر مشروبا آخر في المرة القادمة إذا أردت التباهي. يبدو أنك لن تتذكر كل شيء بعد. دعني أساعدك. بمجرد أن انتهى من كلامه، انبعث ضوء أبيض من أطراف أصابع رين مينغ. لم تستطع لين وان إير تفادي الضربة، فتلقت ضربة مباشرة. اخترق الضوء الأبيض رأس لين وان إير، وتدفقت كمية كبيرة من المعلومات إليها. هذا صحيح، أنا ميت. ولكن لأن النجمة الزرقاء كانت تمر بصحوة روحية، كانت محظوظة بما يكفي للبقاء على قيد الحياة كشبح. لكن طاقة النجمة الزرقاء الروحية لم تتعافى تماما بعد، ولا تستطيع دعم هذه القوة الخارقة الجبارة. لو لم تلتقي بهذا الشخص الغامض، لكانت قد تحولت إلى رماد. نظرت إلى الشاب الغامض على الأريكة ولم تتوقع أن يكون لطيفا إلى هذا الحد. بعد استعادة ذاكرتها، فهمت بشكل أكثر وضوحا معنى مستوى زراعة الشاب الغامض غير الواضح. لقد تمكنت من أن تصبح مزارعا للأشباح في بداية إحياء الطاقة الروحية، مما يظهر موهبتك المتميزة. لمواجهة الكارثة الكبرى بعد 10 سنوات، لن أتخلى عن أي قوة حية. عند رؤية تعبير لين وان إير المحير، لم يشرح رين مينغ أي شيء، لكنه استمر في الحديث. لديك موهبة عظيمة وشخصية رائعة. إن كنت مستعدا للانضمام إلينا، فسأساعدك على الانتقام وأسمح لك بمواصلة حياتك. سألت لين وان إير بدهشة: أنت؟ هل هناك أشخاص آخرون خلفك؟ هذا الفصل لم ينتهي بعد. يرجى الضغط على الصفحة التالية لمواصلة قراءة المحتوى المثير. لم يجيب رين مينغ على سؤالها بشكل مباشر. إذا نجحت في اجتياز اختبار المنظمة، فسوف تتاح لك الفرصة لمعرفة ذلك، ولكن ليس الآن. لمست لين وان إير الجرح الموجود على رقبتها وأكدت مرة أخرى أنها ماتت بالفعل. لماذا؟ لماذا ماتت في البرية وأعداؤها بخير؟ تحولت عيون لين وان إير إلى اللون الأحمر الدموي. أفعل. ابتسم رين مينغ قليلا وأخرج المواد الورقية التي أعدها منذ فترة طويلة. في الداخل قائمة الجنات الذين تسببوا في الوضع الحالي للين وونر. تهانينا إذن على انضمامك إلى عضوية جمعية الناسك. هذه هي هديتي. شريط مظلم. يا فايزي، ألم تكن متلهفا لحبيبتك السابقة الخائنة مؤخرا؟ لماذا أتيت إلينا بعد وفاتها في حادث سيارة؟ كان المراهق البنك يقف أمام الساقي الذي كان يرتدي بنطالا ضيقا وسترة جلدية و9 أقراط في أذنيه. فيازي لا يشتريه. اذهب بعيدا. موت لين وان إير يستحق الاحتفال. حسنا. ليس لدي ما يكفي من المال هذه الأيام، لذا أعطني كأسا من أغلى نبيذ لديك. لقد خرج اليوم ليحتفل بنجاته من المعاناة. من أجل لعب دور الشخص الواقع في الحب بشكل جيد، قام بنشر عدة صور لين وون في غرفته. مهما كان شخص ما وسيما، فسوف تشعر بالملل من النظر إليه طوال اليوم. لقد رأى الساقي العديد من الخاسرين مثل هذا الذين يريدون التباهي بمجرد حصولهم على مكاسبهم المفاجئة. ابتسم موافقا. كان النادل يعرف فايزي منذ زمن. لا أصدق الصورة التي يتم تصويره بها على الإنترنت بأنه شخص فقير ومحتال. ربما هناك شيء وراء حادثة لين وان إير، ولكن هذا لا علاقة له به.
الفصل العاشر: نفس طريقة الموت. هذا هو ريد فلام، لكنه يحتوي على تركيز عال من البراندي، لذا كن حذرا حتى لا تخرج من الباب المظلم. لا تقلق بشأن ذلك، لدي الكثير من الأماكن للعيش فيها. بدأ فايزي بالتحدث هراء على الرغم من أنه لم يشرب الكحول بعد. هز الساقي رأسه ووضع مكعبات الثلج في كوب الخلط، وأضاف أنواعاً مختلفة من المشروبات الروحية الأساسية والمكونات المساعدة إلى عدة رجات وخلطها. وكان المشروب الروحي ذو ال5 ألوان ملوناً بشكل خاص تحت انعكاس أضواء النيون. أخيراً، أشعل الفلفل المجفف على البار، ثم ضع كأساً طويلاً على المنضدة، واسكب النبيذ فيه، وأدخل شريحة من الليمون. كانت العملية برمتها سلسة ومتدفقة، مثل عرض رائع. فجأة، انفجر الحضور بتصفيق حر. لا يؤدى هذا النوع من العروض إلا عند طلب الزبائن مشروبات محددة، ونادراً ما يشاهدونه. احمر وجه فايزي وهي تراقب من قبل الجميع. شعرت وكأنها لم تشعر بمثل هذا الفخر من قبل. أخذ الكأس واستعد لشربه كله. على الرغم من أن فيزي كان يرتجف من كأس النبيذ البارد، إلا أنه لم يهتم. وبشكل غير متوقع، عندما لامس السائل الأحمر شفتيه ولسانه، حدث حادث مفاجئ. شعر فايزي بألم غريب في حلقه وأراد أن يبصقه، لكن الوقت كان قد فات. يبدو أن السائل الموجود في كأس النبيذ يحتوي على حياة، حيث يتلوى باستمرار في الكأس. هذه الرائحة ليست نبيذاً على الإطلاق، بل هي رائحة دم حقيقي. أراد أن يصرخ، لكن الدم كان قد تدفق بالفعل إلى جسده من فمه وأنفه وعينيه، مما جعل من المستحيل عليه أن يتنفس. كان كأس نبيذ صغير ممتلئاً بكمية لا حصر لها من النبيذ. شعر بقلبه يضغط عليه الدم، وينبض أسرع فأسرع. كان بصره مغطى بالدم القرمزي تدريجياً، ولم يتمكن إلا من رؤية بشكل غامض أن الأشخاص من حوله كانوا ينظرون إليه، ويراقبون صراعه بلا مبالاة. وعندما كان على وشك فقدان الوعي، بدا وكأنه رأى وجهاً في النبيذ. كان وجه امرأة. كانت ملطخة بالدماء، ورأسها، الذي بدا نصف مقطوع، مائل نحوه. ارتسمت على وجهها ابتسامة خبيثة. لم أعد أرى الجمال واللطف الذي كان لديها عندما كانت على قيد الحياة. انفجار. أمام أعين الجميع، انتهى فايزي من مشروبه وسقط أمامهم بابتسامة على وجهه. نظر الساقي إلى فيزي وهو مستلق على الأرض باستمتاع. أحدث سقوطه ضجة كبيرة. عندما يستيقظ، فمن المحتمل أن يعاني من صداع لمدة بضعة أيام. لا تقلقوا جميعاً. نبيذنا الداكن المميز قوي جداً. من الطبيعي أن يسكر بعد شربه دفعة واحدة. ثم اتصل الساقي برجال الأمن وطلب منهم أن يحملوا فايزي بعيداً حتى لا يؤثر ذلك على سير العمل في المتجر. قام 2 من حراس الأمن بسحب فايزي إلى الباب الخلفي للبار وألقوه في سلة المهملات على جانب الطريق. قبل أن يغادر، لم ينسوا أن يمزحون عدة مرات. هذا الرجل خاسر للغاية، لقد انهار بعد شربة واحدة فقط. لو كنت أنا، بالتأكيد سأشرب كوبين. هاهوهم، اذهب إلى الجحيم. هل لديك مال؟ لا يزال لديك مشروبان. ليس لدي مال، لكنني لن أشرب مثله. أسكب النبيذ ببطء وعيني مغمضتان. لمن يظن أنه يعزف؟ كان حراس الأمن يبتعدون أكثر فأكثر. ما لم يلاحظوه هو أن صدر فيزي توقف عن الحركة منذ فترة طويلة. قسم شرطة مدينة جيان. دفع جوتشين الملف إلى منتصف طاولة المؤتمر وقال لأعضاء الفريق الحاضرين: هذا الصباح، عثر عامل نظافة في مدينتنا على جثة بجوار سلة مهملات قرب حانة مظلمة. هذه هي القضية التي نحتاج إلى التحقيق فيها لاحقاً. هل لديك أي أسئلة؟ يرفع ضابط الشرطة في الزاوية اليمنى السفلى يده. أبلغ، لدي مشكلة. رفع جوتشين حاجبيه. من فضلك تحدث. لماذا يتولى فريقنا المسؤولية مجدداً؟
انتهينا للتو من قضيتين أمس. ألم نحصل على يوم عطلة؟ قام جو تاشين بتشغيل جهاز العرض خلفه وأظهر صور مشهد الموت للجميع. نظراً لأن المتوفى كان أحد أصدقاء لي وإير السابقين، وكنا قد حققنا سابقاً في بعض صلاته، فقد أحال المكتب هذه القضية إلينا أيضاً. ثم توقف جو تاشين وأضاف: ولكننا لا نتمتع بأي فوائد حقيقية للإجازة. أعضاء الفريق. وأغلق أحد أعضاء الفريق المود ورفع يده ليطرح سؤالاً. بناءً على المود المذكورة أعلاه، يرجح أن يكون سبب الوفاة تسمماً كحولياً. هل هناك أي شيء آخر يجب علينا فعله؟ وافق غاون تاشين سراً. هذا ما فكر فيه أيضاً عندما رأى المعلومات لأول مرة. عند فحص الطبيب الشرعي للجثة، وجد أن حدقتي عين المتوفى كانتا متسعتين وشبه دائريتين. وكان سبب الوفاة سكتة قلبية ناجمة عن صدمة. خائفة حتى الموت. لقد تفاجأ الجميع في قاعة المؤتمر. أومأ غاو تاشين برأسه. نعم، هذا ما نحتاج إلى التحقيق فيه، ولكن لا تقلق، هناك مراقبة مكثفة حول هذه القضية، لذلك لن يستغرق الأمر وقتاً طويلاً. ولم يبدي أحد أي اعتراضات أخرى، لذا قرر غاو تاشين على الفور تأجيل الاجتماع وطلب من الجميع التصرف بشكل منفصل. لقد تصرف جو تاشين بسرعة، وكان على الجميع أن يحذوا حذوه. اجتمع أعضاء الفريق سراً وتبادلوا الشكوى بأصوات منخفضة. لماذا أشعر وكأن هناك الكثير من الوفيات في مدينتنا في الآونة الأخيرة؟ لا أشعر بأي شيء، ولكن إذا مات عدد قليل آخر من الأشخاص المرتبطين بلي وإير، فلن نتمكن من الراحة. قالت إحدى عضوات الفريق بصوت ضعيف. إذا بقيت في مركز الشرطة لفترة أطول، فإن ابنتها سوف تنسى أمها قريباً. لماذا يمكن لشخص أن يكون خائفاً حتى الموت ولا يزال لديه ابتسامة على وجهه؟ إذا لم تتمكن من معرفة ذلك، فمن الأفضل أن تذهب وترى بنفسك. بعد يوم حافل، كان مركز شرطة مدينة جيانغ مضاءً بشكل ساطع في الليل. تقدم أعضاء الفريق واحداً تلو الآخر للإبلاغ عن مكاسبهم لهذا اليوم. ووفقاً للقطات المراقبة من البر المظلم والتقاطع، فقد فقد المتوفى وعيه بعد أن شرب مشروب الكأس المميز، وهو ريد فاليم، وتم إلقاؤه على جانب الطريق حتى عثر عليه أحد عمال النظافة في الصباح. قام ضباط الشرطة الشباب بنشر الأدلة التي جمعوها على الحائط حتى يتمكن الجميع من رؤيتها. كانت عملية خلط الكوكتيلات التي يقوم بها الساقي تحت المراقبة. كما طلبنا منه إعادة خلط مشروب اليوم. من المؤكد أن هذا المشروب لا يسبب التسمم الكحولي. أخرج ضابط شرطة آخر سجلات الاستجواب الخاصة بحارسي الأمن وأضاف إليها التوضيح. أظهر الفحص الجنائي أن وقت الوفاة كان بعد وقت قصير من انتهاء المتوفى من الشرب. نشتبه أنا وشياو تشان في أن حارسي الأمن أقدما على فعل شيء ما للمتوفى أثناء نقله، مما تسبب في وفاته مذعوراً. ولكن نتائج التحقيق أظهرت أنهم كانوا يعملون بشكل طبيعي ولم يكن لديهم أي دافع للقتل. قرع جو تاشين أصابعه على الطاولة، ولم يكن لديه أي فكرة عما كان يحدث. التفت وسأل: كيف عرفت التاريخ الطبي للمتوفى؟ أوه، أنا المسؤول. تقدم أحد أعضاء الفريق بسرعة وسلم المعلومات التي في يده إلى جو تاشين. لم يتمكن المتدربان الجديدان إلا من رفع وجهيهما ومشاهدة كبارهما منشغلين بأنفسهم. تثاءب أحد المتدربين، فقد بدا وكأنه سيضطر إلى العمل لساعات إضافية اليوم. تمتم قائلاً: غريب. من المستحيل أن يكون المتوفى قد خاف حتى الموت في الحلم. وقد وافق متدرب آخر سراً: أعتقد أن هناك العديد من الطرق الغريبة للموت على الإنترنت. رأيت مؤخراً خبراً في الخارج عن شخص نهض لإيقاف المنبه، لكنه في النهاية أمسك بالمسدس المجاور له وأطلق النار على رأسه. كان جو تاشين يعاني من صداع. كانت عملية الوفاة بأكملها، باستثناء الدقائق الثلاث التي حمل فيها حراس الأمن المتوفى،
تحت المراقبة ولم يكن هناك أي اشتباه. هل كانت حقا وفاة عرضية؟ في صباح اليوم التالي، كان الجميع في فرقة العمل لا يزالون متعبين من البقاء مستيقظين حتى وقت متأخر. هرع أحد العاملين إلى مكتب قوة المهام وصاح: يا إلهي! مات شخصان آخران بنفس الطريقة في مدينة جيانغ، وهما أيضا حبيبا لين وانئير السابقان اللذان تم الكشف عنهما سابقا على الإنترنت. الفصل 11 من قضية القتل المتسلسل. ماذا؟ قال الجميع هذا بصوت واحد، واختفى كل النعاس. كانت عاملة الهاتف أيضا في عجلة من أمرها. أخذت نفسا عميقا وتحدثت بسرعة إلى الجميع. يا كابتن غاو، نائب المدير تاشين يبحث عنك في هذا الأمر. أرجوك اذهب بسرعة. غادر جو تاشين محطة عمله على الفور وتبع المشغل خارج المكتب. داخل مكتب نائب المدير، جلس تاشين فروي بمفرده يضغط على صدغيه، وكان وجهه قاتما كالماء. لم يمض على رحيل المخرج القديم سوى أيام قليلة حتى وقعت أحداث كبرى في المدينة واحدة تلو الأخرى. إذا استمر هذا الوضع، فقد يفقد منصبه كنائب للمدير. نائب المدير تاشين، هل تبحث عني؟ دخل جو تاشين إلى الغرفة ووجد تاشين فوروي على الفور. نظر تاشين فوروي إلى الأعلى وأمسك بذراعه بلهفة كما لو أنه وجد قشة أنقذت حياته. شيو جاو، ما رأيك في الجثتين اللتين تم العثور عليهما اليوم؟ لقد علم جو تاشون بالفعل ما حدث في الطريق. مات المتوفيان بنفس الطريقة التي مات بها فيزي. الفرق هو أنهم كانوا معا عندما أغمي عليهم. إن حقيقة سقوطهم على الأرض في نفس الوقت سمحت للآخرين باكتشاف وفاتهم بسرعة. على الرغم من عدم وجود أي دليل، فمن المرجح جدا أن تكون قضية قتل متسلسلة. والطبيعة سيئة للغاية. أمسك تاشين فوروي ذراع جو تاشين بإحكام، مع بريق مجنون في عينيه. نشرت هذه الحادثة على الإنترنت. يجب القبض عليه بسرعة، وإلا سيسبب ذعرا أكبر. أنت الشخص الأكثر معرفة بلين وانئير في مكتبنا. من تعتقد أنه القاتل المرج؟ أعرب جو تيشون عن عدم موافقته على رغبة تاشين فوروي في تحديد هوية القاتل. نائب المدير تاشين، وفقا لتحقيقاتنا أمس، كان أسلوب عمل القاتل سريا للغاية، ولم نعثر على أي أدلة. أولويتنا القصوى هي حماية الضحايا المحتملين. جميع القتلى كانوا من عشاق لين وانئير السابقين الذين هاجموها عبر الإنترنت. من المرجح أن القاتل معجب بها بشدة. يمكننا الانطلاق من هذا الجانب وتحديد هوية الضحايا والقاتل. رد تاشين فوروي مرارا وتكرارا، ووافقه الرأي دون قيد أو شرط. حسنا، سأفعل ما قلته. سأترك هذه القضية لفريقك. فأنت على دراية تامة بشبكة علاقات لين وانئير. جو تاشين، سوف أتأكد من إكمال المهمة. كان رين مينغ يشاهد الأخبار في الفيلا. شباك عثر على جثتين في حانة للمثليين. رجلان انهارا فجأة أثناء الرقص، وسبب الوفاة صادم. شباك. المحتوى المحدد هو أن رجلين ماتوا فجأة أثناء الرقص. الملخص أقصر من العنوان، لكن قسم التعليقات رائع. يا إلهي! متى سأتوقف عن الانخداع بعناوين التسويق هذه؟ مدينة جيانغ تعاني من كوارث حقيقية. أخبار جديدة كل يوم. تخبرنا هذه القصة بعدم البقاء مستيقظين حتى وقت متأخر والذهاب إلى النوادي. انظروا إلى الصور. أليس هذان الشابان حبيبين سابقين لتلك السيدة الأخطبوطية؟ لماذا يذهبان إلى حانة للمثليين؟ ها، ربما كان قلبه مكسورا بسبب الأخطبوط وأصبح كارها للنساء. لن تتوقف تلك المرأة حتى بعد وفاتها. لم يكن هناك الكثير من الرجال الوسيمين في البداية، والآن اثنين منهما اشمأزا منها وتحولا إلى مثليين. صديق حفيد عمي السابع في مدينة جيانغ قال إن هذه ليست وفاة مفاجئة عادية. عثر أمس على جثة بنفس الحالة.
كانت جثة أحد أصدقاء الآنسة الأخطبوط السابقين. يا للعجب! هل فعل هذا معجب الآنسة الأخطبوط؟ ما الذي يعجبهم في الأخطبوط؟ هل يطمحون إلى امتلاك صفاتها القوية؟ هناك أيضاً الكثير من التعليقات أدناه الموجهة إلى لين وان إير، وكلها مهينة وتسخر منها. ومع ذلك، فإن الأخبار حول ظهور قاتل متسلسل في مدينة جيانغ انتشرت تدريجياً. نظر رين مينغ إلى اليشم المغذي للروح على طاولة القهوة. لحسن الحظ، غادرت لين وان إير هذا المكان بعد الحصول على القائمة التي قدها رين مينغ. وإلا، إذا رأت هذا الخبر بعد أن أصبحت شبحاً، فإنها ستصاب بالجنون. لقد تصرف لين وان بسرعة في اليومين الماضيين. لقد زود الأصدقاء الثلاثة السابقون رين مينغ بآلاف من نقاط التخريب في نفس واحد. ومن المؤكد أن الفرق في قيمة التخريب التي يقدمها له الناس العاديون كبير للغاية، وذلك بحسب مستوى الثقة. لقد قدم البث المباشر السابق لعشرات الآلاف من الأشخاص لرين مينغ قيمة تخريبية قدرها 10,000 فقط. أنظر إلى مركز الشرطة مرة أخرى. بعد مراقبة لمدة يومين، وجدت أن ظاهرة العمل الإضافي في مركز الشرطة خطيرة حقاً. ضابط الشرطة المسمى جاو تاشين لم ينم تقريباً. من خلال الحكم على مثابرته، فهو بالتأكيد سياف محتمل. ومع ذلك، فإن هذا الفرع من الزراعة الذي يتحدى حدود المرء يجب أن يتم تصنيفه بعيداً جداً في خطى رين مينغ. حول رن مينغ الطاقة الروحية إلى طاقة طبيعية. كانت الطاقة الروحية في النجم الأزرق ضعيفة بالفعل، لكنها لم تكن كافية لاستهلاك مزارع السيوف. عندما تكون الطاقة الروحية غير كافية، فإن مزارع السيف لا يتحدى حدوده الخاصة، بل يسرع من موته. كانت حادثة المذيع السابق فيتيان صامتة على الإنترنت، وقيمة التخريب الحالية لرين مينغ تزيد قليلاً عن 5,000. انتشرت الشائعات على الإنترنت، وأصبح يعتبر الفطر الآن لذيذاً مثل رحيق الأزهار وفاكهة الجينسينغ في نظر مستخدمي الإنترنت. وبطبيعة الحال، فإن الآخرين لن يصدقوا ما قالوه. قام رين مينغ بإنشاء حاجز للفيلة للتأكد من أنه مهما حدث في الفيلة، فإن العالم الخارجي لن يعرف. ثم قام بتحويل كل نقاط التخريب 4,000 إلى زراعة وسكبها في جسده. شعر رين مينغ تدريجياً أن هناك العديد من الذكريات حول الزراعة في ذهنه، بدءاً من تقنيات الزراعة الأساسية إلى مهارات السحر المختلفة والتعويذات والآليات. في الوقت نفسه، غمره تيار دافئ، وأصبحت عضلاته مشدودة بشكل واضح. لم تتحمل عظامه الضغط، فأصدرت أصوات طقطقة. فتح رين مينغ عينيه وتفاجأ عندما شعر بقوة مختلفة تماماً داخل نفسه. هل هذا هو مستوى زراعة مرحلة التأسيس؟ شعر رين مينغ بالقوة الروحية في جسده، والآن شعر أنه يمكنه بسهولة قتل العشرات من ذاته السابقة. وتقنية طيران السيف في ذهنه. من المؤكد أن الزراعة الحديثة للخالدين هي الطريق الصحيح. اتخذ رين مينغ خطوات طفيفة، وفي الثانية التالية ظهر في الدراسة. وجد قطعة من الورق الأبيض وفرشاة، وتذكر تقنيات التعويذة في ذاكرته، فالتقط الفرشاة ليكتب على الورقة. تدفقت الطاقة الروحية على طول طرف القلم وتم تجديدها بين أنفاس رين مينغ. بعد ساعتين، فتشنغ. ومع ذلك، فإن الورقة البيضاء التي تحمل التعويذة ارتجفت مرتين فقط، وفقد النمط بأكمله بريقه بسرعة ولم يعد يستجيب. أصبحت عيون رين مينغ باهتة. فشلت. ربما علي شراء بعض الزنجفر والورق الأصفر غداً. في النهاية، بدأ المضيف للتو بتعلم التعويذات. إن القدرة على رسم تعويذة كاملة لأول مرة موهبة نادرة. النظام مريح. فكر رين مينغ في الأمر وقرر أنه لا يحتاج إلى طفل صغير يبلغ من العمر بضعة أيام فقط ليواسيه. التفت وسأل: ما هو تقدم الشركة التي طلبت منك بناؤها؟ لا تقلق أيها المضيف، إنها مجرد شركة وهمية، ومن السهل تشغيلها. ابتسم رين مينغ. هذا جيد.
قبل أن يعرف ذلك، كان الوقت متأخرا في الليل مرة أخرى، ووضع رين مينغ التعويذة الفاشلة بعيدا. ليس من الممكن البقاء مستيقظا طوال الوقت أثناء مرحلة التأسيس، لذا فقد حان الوقت له للذهاب إلى السرير. في هذا الوقت، تعثرت لين وان إير عبر الجدار ودخلت الفيلا، ثم تنفست الصعداء. الفصل 12. تتحول لين وان إير إلى شبح وتعود للانتقام منهم. ألقت لين وان إير نظرة على رين مينغ الذي كان مستلقيا على الأريكة، محاولة رؤية شيء ما من وجهه الضبابي. لم تتمكن أبدا من رؤية مستوى ذراع رين مينغ بوضوح. لكن لماذا نشعر أن الطرف الآخر أصبح أكثر خطورة؟ ما هي المنظمة التي ذكرها رين مينغ بالضبط؟ في المرحلة الأولية من إحياء الطاقة الروحية، هل يستطيع الإنسان تحسين زراعته بشكل مستمر؟ لكن الأمر الأكثر إلحاحًا كان شفاء جروحها بأسرع وقت ممكن. لم تقل شيئًا، وتوجهت مباشرة إلى اليشم المغذي للروح على طاولة القهوة. لاحظ رين مينغ الهالة الشبحية المنبعثة من لين وان إير. فكر للحظة واستخدم علمه الكامل لمعرفة سبب إصابة لين وان إير بسرعة. لم تستمر لين وان إير في مطاردة أصدقائها السابقين اليوم، وبدلاً من ذلك، وجد الفتاتين اللتين نشرتا في البداية الشائعات بأنها فاسقة. لكن هاتين الفتاتين تحبان جمع كل أنواع التمائم السحرية المحظوظة. لقد حدث بالصدفة أنني ذهبت قبل أيام قليلة إلى معبد بوجوانج، وهو معبد شهير عمره قرن من الزمان في مدينة جيانج، وطلبت تعويذة. ويتضمن ذلك رماد البخور الذي باركه رين مينغ. لم تفشل لين وان إير في قتلهم فحسب، بل أصيبت أيضاً. كان رين مينغ يخطط في الأصل للانتظار حتى تختمر المسألة لمدة يومين آخرين قبل إدخال قوة البوذية والطاوية. لقد حدث شيء غير متوقع، ولكن تبين أنه شيء جيد. ولكن من الواضح أن هناك شيئا خاطئا في عقلية لين وان إير. عبس رين مينغ، وضرب اليشم المغذي للروح، ونادى على لين وان إير. ما يريده ليس شبحا شريرا يعرف فقط كيف يقتل. مزارع الأشباح عرضة لفقدان نواياهم الأصلية، خاصة بعد ارتكاب مذبحة ضخمة. هاتان الفتاتان كانتا مخطئتين بالفعل، لكن هجماتكم كانت تهدف جميعها إلى قتل الأرواح، وهذا تجاوز الحدود. ظهرت لين وان إير بجانب طاولة القهوة. كان جسدها شفافا بعض الشيء، وكان شكلها قريبا جدا من شكلها عندما ماتت. لقد شعرت بالدهشة قليلا عندما سمعت كلمات رين مينغ، وهدأت على الفور المشاعر العنيفة التي سببتها مقاطعتها أثناء تعافيها. ومن الواضح أنها أدركت أيضا أن هناك شيئا خاطئا معها، وتحول وجهها إلى القبيح. أنا آسف، لقد فقدت رباطة جأشي. لوحت لين وان إير بيديها، واختفى الدم من جسدها تماما. مرتدية ملابس نظيفة ومنعشة، لا تزال تبدو وكأنها الجمال المتألق لقسم الموسيقى في جياندا. لاحظ رين مينغ أنه لم يعد هناك المزيد من الدماء التي تتسرب من الأرض، فأومأ برأسه بارتياح داخلي. رائع، أخيراً لم أعد مضطراً إلى تنظيف السجادة طوال الوقت. لن أمنعك من قتل من يستحقون الموت، لكنك تعلم في قرارة نفسك أن الفتاتين لا تتحكمان بتلك الشائعات إطلاقاً. يمكنك أن تلقنهما درساً، لكن جرائمهما لا تستحق عقوبة الإعدام. الجميع هم مقدمون قيمون للقيمة المذهلة، ولا يمكن أن يحدث لهم أي شيء. تؤمن منظمتنا إيماناً راسخاً بأن كل إنسان لا يقدر بثمن في المستقبل، لذلك أنقذتكم. إذا قتلتم أبرياء، فسيكون الاتفاق السابق باطلاً، وسأقتلكم بنفسي. لين وان إير خفضت رأسها واستمعت إلى المحاضرة. أفهم ذلك. أنا ممتن جداً لاستعدادك لتمديد حياتي وتعليم تقنيات زراعة الأشباح. لهذا السبب، سأولي اهتماماً أكبر لحالتي. وفي نفس الوقت، في فيلا شاو يوانبو. ولا يزال عدد من رجال الشرطة يعملون طوال الليل، تحسباً لظهور القاتل المتسلسل في أي وقت. استلقى شاو يوانبو على الأريكة وهو يشعر بالملل. كانت حياته سيئة للغاية مؤخراً.
حسناً، حسناً، لقد اقترب الفجر. لقد تجاوز الوقت الذي اعتاد القاتل قتل الناس فيه بكثير. أحتاج إلى النوم قليلاً. وبعد أن قال ذلك، عاد مباشرة إلى غرفة النوم دون أن ينتبه إلى رجال الشرطة المتواجدين حول غرفة المعيشة. خرج جوتش من الظلام، وتقدم للأمام، وأمسك به وأقنعه. سيد شاو، من المرجح جدا أن تكون أول هدف للقاتل. أقترح عليك العودة إلى مركز الشرطة معنا. إنه المكان الأكثر أماناً. كان تشاو يوانبو منزعجاً للغاية. أيها الضابط غاو، أظهر لك احترامي بالسماح لك بزيارتي. صدقني، الأمن في هذه المنطقة من الفيلا ليس أسوأ من أمن مركز الشرطة. إن مجموع رواتب جميع العاملين في قسم الشرطة لديكم لا يضاهي رسوم إدارة العقارات التي تدفعها. لا داعي للقلق حيال ذلك. جاوتشن. لم يكن غاو تشين يعرف ماذا يقول. كانت شاو يوانبو محقاً، لكنه كان يشعر دائماً أن هناك خطأ ما. في هذه اللحظة رن جهاز الاتصال الموجود على خصره. أجاب غاو تشين على الهاتف: مرحباً، هل ذهب القاتل إلى مركز الشرطة لمهاجمة ليازيكيان؟ كان هناك صوت جري قادم من الميكروفون، وأجاب الشخص على الطرف الآخر وهو يلهث: لا، الفتاتان هما من اتهمتا لين وان إير بالخيانة الزوجية. اتصلتا بالشرطة وأخبرتاها أن لين وان إير تحولت إلى شبح وعادت للانتقام منهما، حتى أن لديهما أدلة. اتسعت عينا غاونتش. هل كان يهلوس؟ ما هو التطور الآن؟ أين أنت الآن؟ سأكون هناك على الفور. بعد أن قال ذلك، ترك غاونتش ضباط الشرطة الآخرين لمواصلة حماية تشاو يوانبو، وهرع للخارج بسرعة. انطلق جوتشين مسرعاً طوال الطريق وسرعان ما عاد إلى مركز الشرطة. في هذا الوقت، كانت الفتاتان لا تزالان قيد الاستجواب من قبل الشرطة، وجاء غاونتشين لمشاهدة ذلك. لقد بدوا جميعاً في حالة ذعر وكان الدم على أجسادهم. قالت إحدى الفتيات ذات الشعر القصير وهي تبكي: كنا نشاهد مسرحية في السكن عندما سمعنا طرقاً على الباب. ظننا أن أحدهم قادم، فذهبنا لفتحه. لكن عندما فتحنا الباب، رأينا لين وان إير واقفة هناك. احتضنت فتاة أخرى ذات شعر أصفر كبير ومموج الشخص الآخر بقوة واستمرت. كان وجهها شاحبا ورأسها على وشك السقوط. قالت: إن علينا أن ندفع ثمن موتها، ثم رعت لتمسك بنا. صرخنا خوفا وقاومنا بشراسة، لكنها كانت قوية لدرجة أنها كادت أن تخنقنا حتى الموت. شاهد غاونتشين الشخصين وهما يصفان الموقف بوضوح دون تعليق. لقد كانت هناك بالفعل علامات خطيرة على رقبتهما، ولكن هل أصيب كلاهما؟ وبينما كان الشبح يقرص أحد الأشخاص، ركض الشخص الآخر بسرعة لاستدعاء الشرطة. هل يمكن أن تكون لين وان إير تهاجم الناس واحدا تلو الآخر؟ واصلت الفتاتان الحديث. عندما كنا على وشك الإغماء، فجأة أصدرت تميمة المعلقة حول رقبتي ضوءا ذهبيا وأبعدها عن الوعي. ثم أطلقت صرخة وغادرت السكن. وبعد أن انتهت الفتاة ذات الشعر القصير من حديثها، أظهرت التميمة حول رقبتها للجميع. تبدو التميمة مثل محفظة صغيرة عليها نمط بجوى الذهبي، وفي الزاوية اليمنى السفلية مكتوب عليها بكلمات صغيرة: محيط تميمة معبد بوجوانج. قالت الفتاة ذات الشعر القصير بأسف: لكن التميمة أصبحت أخف وزنا بكثير. يجب أن أذهب إلى معبد بوجوانج لشراء المزيد. وبالمناسبة، في المرة الأخيرة التي ذهبت فيها إلى معبد بوجوانج، كان المعلم هناك روحا حقيقية. وأعادت ضابطة الشرطة الموضوع إلى مكانه سريعا. أنت تتحدثين عن لين وان إير. هل فعلت أي شيء آخر بعد دخولها مسكنك؟ إذا استمرت في الحديث، فسيصبح هذا المكان مسرحا للدعاية البوذية. ردت بسرعة فتاة أخرى ذات شعر مموج كبير: نعم، نعم.
بدأت تنزف بلا توقف بعد دخولها السكن، وكان النزيف في كل مكان. لم يرغب قوتاشين في سماع ما قيل بعد ذلك. لم يعد فقط للاستماع إلى الطفلين وهما يحكيان القصص. خرج ووجد شياو تشانغ الذي أخبره بالخبر. شياو تشانغ، ألم تقل أن لديهم أدلة على أن لين وان إير هي التي هاجمتهم؟ صفع شياو تشانغ رأسه. صحيح يا كابتن غاو، أنت لا تعلم هذا بعد. نشر خبر جرائم القتل المتسلسلة على الإنترنت، وأرسلوا فريقاً خاصاً من الشرطة للمساعدة في التحقيق.